دونك نحن شنحبو نعملو؟ نحبو نبداو نترانسفورميو المونتاج هذايا للمونتاج هذايا. اش عندنا دوني؟ هو عطانا الار 1 والار 2 والار 3 الجرونتير. اوكي دونك انا شنحب نطلع؟ نحب نطلع بتيت ار 1 بتيت ار 2 بتيت ار 3 باش يكونوا هذوما زوز ايكيفالون. واضح؟ Je vous donne la formule qui est simple à appliquer. R1 égale R2 R3 divisé par R1 plus R2 plus R3. R2 égale R1 R3 divisé par R1 plus R2 plus R3. Et R3 égale R2 R1 divisé par R1 plus R2 plus R3. دونك كي نحب كي عندي مونتاج تريونغولار نحب نرجعو en étoile. Il suffit de calculer les valeurs de R1, R2 et R3 en utilisant les données de l'atome grand R3, grand R2, grand R3 pour calculer les nouvelles valeurs du petit R1, petit R2, petit R3 en utilisant la formule هذه. En utilisant la formule هذه نجم نحولو un montage triangulaire لun montage en étoile. لهنا اش عملنا الباساج من التريونغولار التريونغل هذايا مشينا للإيتوال هكا ولا؟ باهي توا نحب نعمل الباساج انفيرس. دونك خليني جوست نحب نعمل الباساج انفيرس كي يبدا عندي الإيتوال باش نرجع للتريونغولار. دونك نصورو الفلاش بالأحمر ونكتبو بالأحمر باش نجمو دابا نكتبو بكولور آخر بلو سيال أسهل باش نجمو تبعو معايا. دونك نحنا الباساج الأول مشينا من التريونغولار للإيتوال عملناه بالأزرق. تو باش نعمل بالبلو سيال الباساج انفيرس اللي هو هذا. كي يبدا عندي إيتوال باش نرجع للتريونغولار. دونك شو معناها عندي إيتوال؟ معناها عندي لي فالور نتاع ار 1 بتيت ار 1 بتيت ار 2 بتيت ار 3 نحب نطلع الفالور نتاع كرون ار 1 كرون ار 2 كرون ار 3. هذايا في الباساج من الإيتوال للتريونغولار. في البارتي الأولى عملنا من التريونغولار للإيتوال طلعنا لي فالور دو بتي ار 1 بتي ار 2 بتي ار 3. تو باش نطلعو لي فالور الأخرين كي نعملو الباساج. دونك جوست باش نكتب لكم باش تفهموا لا ترانسفورماسيون انفيرس انفيرس نكتبها لكم باش تتذكروا. إيتوال من الإيتوال باش نمشيو للتريونغل. عندي الجراند ار 1 هي شنيا؟ هي ار 1 بتيت ار 1 ار 2 بلس ار 1 ار 3 بلس ار 2 ار 3 divisé par R1 R2 هي بيدها من لهنا تولي divisé par R2. دونك R3 كيما قلنا هي بيدها تولي divisé par R3
R1, R2, plus R1, R3, plus R2, R3. باش نحطهم لكم في كرو باش ما تنساوهمش. تو هنا ثما رومارك امبورطونت على الاخر. تقولي مسيو هذايا نجم نعملها كان كيبدا عندي 3 ريزيستونس برك. من هنا باش نمشي لهنا ديجا انا حكيت على 3 ريزيستونس R1 و R2 R3. باهي كيبدا عندي 5 ريزيستونس. انا باغ اكزومبل مثلا عندي ريزيستونس اخرى لهنا وريزيستونس اخرى لهنا. اسكو نجم نعمل ترانسفورماسيون هذه ولا لا؟ وي. كيفاش تعمل؟ اول حاجه ديما كي نلقى دي ريزيستونس اون سيري ديما نبدلهم بريزيستونس واحده ليكيفالونت. واضح؟ كي نلقى دي ريزيستونس اون باراليل لان هكا شنو نعمل؟ هذوما نبدلهم بريزيستونس واحده. ما نخليش الريزيستونس نتاعي مثلا نلقى الباراليل ما نخليهمش هكا باش نحسب، لا نبدلهم بوحده نخدم على روحي. دونك كيلكو سوا الفورم تريونغولير كيلكو سوا نومبر دي ريزيستونس سا بو اتر ريدوي لثلاثه برك. اوكي دونك وقتها جو بو ابليكي ديريكتومون لا فورمول. فهمنا؟ باهي. في الباساج انفيرس زاد كيف فهمنا؟ كيلكو سوا معناها مثلا هنا عندي R1 ولهنا عندي R4 ولهنا عندي هكا ولهنا عندي ريزيستونس اخرى. شنو نعمل؟ ديما لو برانسيب سامبل. نبدا بالريزيستونس باراليل، نبدا بالريزيستونس سيري سامحوني، نعمل ليكيفالون ومن بعد نمشي للباراليل. اوكي دونك ديما المونتاج جو بو لو سامبليفي بور افوار توجور 3 ريزيستونس برك. فهمنا؟ مع كوك سوا المونتاج هذا باش نمشي لهنا اللي هو الفلاش البلو سيال والكتيبه البلو سيال، والا المونتاج هذا باش نمشي لهنا اللي هو الفلاش البلو والكتيبه بالبلو. ديما توجور جو بو افوار 3 ريزيستونس. كي يبدا عندي اكثر جوست نحسب ليكيفالون. شو معناه؟ كي يبداو عندي مثلا مع الار 1 عندي دو ريزيستونس سيري واحده باراليل. اول حاجه نعملها شنو قبل ما نعمل ترانسفورماسيون؟ نجمع لي سيري ساعه ونحطهم ومن بعد نعمل الباراليل ومن بعد نابليكي الفورمول. سي كلير. فهمنا؟ سي بون. دونك ديما نبدا نسامبليفي المونتاج ديما في الاخر باش نخلي 3 ريزيستونس. 3 ريزيستونس هذوكم جو بو كاني نمشي في السونس تريونغولير باش نمشي ليتوال دونك نابليكي الفورمول هذه. كان باش نمشي بالسونس انفيرس نابليكي الفورمول هذه. اوكي